السلام عليكم. اللي كيخاف ما يتفرجش في هذه الحلقة، حيت الحلقة عندها علاقة بالجنون. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذه الحلقة واحد السيدة كانت معروفة باسم نوره. نوره الطقاقه ما كانش اسمها الحقيقي هو نوره، كان سميتها فاطمة الزهراء باجي. اسم الشهرة هو نوره الطقاقه. الطقاقه هو اسم كيطلقوه على اللي كتحيي الحفلات والاعراس، يعني المغنية الشعبية. وكان عندها فرقه فيها 6 7 8 البنات على حسب، وكانت معروفة الخليج العربي كله، صوتها اكثر من رائع، والحفلات اللي كتحييهم كانوا كيطلعوا طرطقين، وكان عنده واحد الصوت زوين، صوتها زوين. ورثاتو على يماها، يماها حتى هي كانت مغنيه شعبية، كان سميتها صنعاء. ومعيت ماماها دارت نورة الفرقة ديالها فيها 7 ولا 8 البنيتات، وكانوا كيمشيو للحفلات ويحيوا الاعراس. المهم جميع انواع الحفلات، بالحق الحفلات الناس الله كانوا كيعرفوها علية القوم. وكانت كنمشي نيت بالتوامل، كان l'emploi du temps ديالها عامر عامر، فين وفين تجيك النوبة بالشهوره. في التسعينات كانت هي كما كنقولوا دابا الترند، وكانوا كيعيطوا ليها بزاف العائلات وكيتهلاو فيها، وهي كانت شاطرة بزاف وصوتها زوين، واخا ما كانتي شي تبوكيصه فيها، بالحق صوتها كان اكثر من رائع. واحد النهار نهار الراحة ديالها جاها coup de téléphone في ال fixe، هي كان عندها تليفون موبايل، كان ان شاء الله بداو شكون اللي عنده تليفون هكا الموبايلات بحال دابا. اتصلت بها واحد المراة وبقات ترغب فيها باش تغني لها في العرس بنتها اللي كتكسب، بنتها الوحيدة. قالت لها نورا عافاك اختي، انا نهار الراحة ديالي وانا عييت السيمانة كاملة وانا كنخبط انا والدريات اللي معايا ما نقدش شي، خدي rendez-vous. قالت لها والو انا مزوقه فيك وبنتي وعدت ال cadeau ديال العرس ديالها وهذا، وعافاك غير ديري جات. قالت لها النهار الراحة ديالي واخا نوافق، انا راه معايا 7 ولا 8 البنات مسؤولين مني، وانا واخده تعهد بان نحافظ عليهم ونديهم في الامان نجيبوهم في الامان، يعني ناسهم كيثيقوا فيهم، خلي لها البنيوتات كيعاونوني، اللي شاده الطاره اللي شاده البندير، انا واخا نوافق ما نقدرش نعذب الفرقة ديالي النهار الراحة ديالهم. قالت له ديري غير جهدك، انا دابا غنقطع واتصلي بالفرقة ديالك، واذا وافقوا ما يكون غير الخاطر، انا نتهلا فيكم. قالت ما نقول لك والو، انا غنهضر مع الفرقة ديالي واذا وافقت واخا نكابر على راسي راه بقيتي فيا ما علي شيء. جا ديك الساعة شبات قطعت معاها، اتصلت بالفرقة ديالها قالت لهم يلا جيو عندي دابا بغيتكم ضروري. جاو عندها كيجريو قالت لهم ها كيفاش وكيفاش، واحد السيدة حشمت رد في وجهها راه عندها العرس بنتها اليوم. قالوا لها كيفاش هاد السيدة ما خدات rendez-vous على تيساع لا والو، وحنا ال programme عندنا عامر ما يمكنناش. جا ديك الساعة قالت لهم عافاكم الله يرضى عليكم، اذا بغيتو على وجهي ما بغيتو شي نتوما وجهكم. بقاو كيشوفوا بعضياتهم، قالوا لا واخا خالتي نورا زعما مادام حشمتي وداك الشيء معليش واخا نهار الراحة ديال. قالت لهم وشوفوا عرفتي شنو، مشيو الديور ديالكم دابا وخذوا دوش وداك الشيء وجمعوا المسائل والحويجات والالات الموسيقية ديالكم، ومع 8 تكونوا عندي هنايا باش نمشيو على بركة الله. راه العراسيه راه جات في المنطقة الصباحية وراه بعيدة واحد الساعة المكانة من هنا. قالوا لا صافي واخا كوني على خاطرك صافي. تفارقوا، اللي مشى عنده شي شغل قضاه والمسائل وداك الشيء، ومع 8 كما عملت معاهم جاو ما فاتوش 8 و10 دقائق حتى كانوا معاهم صافي. قالوا بسم الله وعلى بركة الله وشدوا الطريق ماشيين ديك المنطقة الصباحية. واحد الدار الله كبيرة شي فيلا قدا قداش. وصلوا لديك البلاصة وكان باينة واحد الدار كبيرة هيدا في واحد البلاصة معزولة عند ديور اخرين، يعني بوحديتها معزولة بالضوا واللي فيها كان باين هذيك هي الدار تاع العرس، وهي راه ماشي فيلا راه كانت بحال شي قصر هنا ورد وينه ضواوات وداك الشيء خيال علمي، داك الشيء تقول شي امر من الامراء يتزوج، حيت الزمان ما كانش بحال دابا لوطيلات والقاعات بزاف كيكريوهم باش يديروا الافراح، كانوا كيديروا الاعراس وداك الشيء والحفلات كيديروهم غير في الديور هكا، اللي عنده شي فيلا واللي عنده شي دار واللي ما عنده شي دار كيسلف الدار الجار ديالو يفتحوا دار على دار، يعني المساكن كانوا كيسلكوا بيناتهم، والتجار تا هما في الديور ديالهم عندهم كبارين. واخا هادشي اللي كاين. وصلوا في امان الله وحيفطير طلبنا مستفين والناس الله الله داكشي الابهات الابهه. جي ديك الساعة وصلوا. دخلوا استقبلوا بابات العروسة وسلم عليهم ورحب بهم. رانا حست نورا انها القلب ديالها بحال اللي مقبوض، بحال اللي جاتو ندمات بالحق. كيف دير تندم يعني؟ تجات صافي قالت لي ليها ليها، ما قالت والو، غير سكتت وقطعت العز. شوية جاية يما هاد العروسة، جاية يما هاد العروسة غليظة ولابسه الكحل وفيها شوية الهيبة هكا، يعني ما تقدرش تكمل فيها بزاف الشوفه. نقصت عليها، سلمت عليها، هي سلمت عليها واليدين ديالها كانوا حارشين. قالت بالك وقيلا المراة كبيرة وما نعرف، اليدين حارشين الله اعلم. ومي سلمت عليها بحال كتسلم على شي ميت، ثلجه وبارده بحال مسلمة على الحجر. قلت يا ربي شنو هذا، انا مخلوعه غير بوحديتي، شنو هذا دابا، انا حاسه قلبي مقبوض، يا ربي دوز هاد الليل على خير. صافي جا ديك الساعة ورا لهم واحد الغرفة باش يجلسوا يرتاحوا فيها ويدخلوا. الله الله ديك الدار ولا ديك القصر، نقول لك بالاثاث والناس لابسين الله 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 الله، الناس الابهه. وصافي وراهم ديك الغريفه ان شاء الله يلبسوا حويجاتهم هكذا ويوجدوا او لا يدربوا واحد شوية ويقرروا الاغاني اللي غيديروهم. صافي بقاو ديك الساعة ما قالنا مع ديك 10 غيبدا العرس. صافي شدوا واحد القنيص هيدا وداروا فيه المخدات، حيت نورا ملي كتجي تغني مع الفرقة ديالها كدير المخدات هكا، واحد الجلسة هيدا مريحه، ماشي فايده بحال الضارب ديالنا، مريحه هكا بحال الزرابي والمخدات، ويتكاو عليهم هيدا ويبداو يغنيو ويمدحوا معايا. كان عندها الاله الدف وكتعطي قاتل طفل تمكنه مع الاغاني ديالها، كانوا الالحان والاداء والكتابة كلشي ديالها، كانت شاطرة ومعروفة في الخليج العربي كامل، ماشي غير في الكويت، كانت طالع عليها غير معليه القوم. ابداو على بركة الله، غنية ما تغني، غنية ما تغني، غنية ما تغني. وكان ما بين كل ساعتين كيديروا واحد petite pause ان شاء الله كيرتاحوا هكا شوية. هما كيغنيو في ديك الساعتين الاولى ما بين 10 و12، وهما يهبطوا العريس والعروسه، ومن يهبطوهم جلسوهم بقاو كيشوفوا فيهم. ديك العريس والعروسه كانوا في شكال، كانوا هكا بحال محنطين كيدوروا لها هيدا لا بحال مجمدين مقبصين، كانوا لابسين الكحل واللباس ديالو بحال داكشي العثمانيين، ديك الزمن القديم، داك اللباس ما دايرش معمر بالحجر. الله الله، غير هما ما كانوا ولا كيهضروا مع بعضهم ما كيتهاودوا، هيدا مقبصين وجالسين ها المنظر فيهم فتيوتا كيخوف. بقاو كيتشوفوا بعضهم نورا ولا الفرقة ديالها، واخا ما قالوش يبغوا غني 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 غني. شوية جات الماكلة يا حبابي، ديك الماكلة ما عرفتي ما كتجي، الطواصل معمرين باللحومات، غير اللحم غير اللحم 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 اللحم، ماشي فحالنا هالبساطه لها ال dessert، غير اللحم غير الدجاج اللحم الدجاج. وديك الشيء ديك الطواصل كيجيو عامرين في دقيقة الماكلة، داك الشيء الطواصل كيتمسحوا يا ربي يا ربي. ديك الماكلة سرطوها سريط، والناس جايين جايين جاي كيتكاثروا، كيقول يا ربي كتحس كاين الالاف المؤلفة، كيقول يعني لو مشيتي وسطهم ما تجبرش ما يدوسي وسطهم بزاف، داكشي كيتكاثر وينقزوا تخشعوا كينقزوا وكيهاتكوا داكشي وفرحانين. والفرقة حسوا براسهم ماشي ومهدوم، بداو غير كيتشوفوا بعضهم وهي كتعمل لهم ديك ها زعما غيكملوا سكتوا، حسوا بشي حاجة ماشي هي هذيك. جا ديك الساعة مع ديك 12 شبروا حبسوا، قال لك غيرتاحوا ما يرتاحوا نيت باش يكملوا الماكلة ديالهم الضيوف وداك الشيء، ومشاو هيدا ديك الغرفة اللي كانوا بداو فيها باش يرتاحوا فيها. جا ديك الساعة واحد بنيته شمس من ديك من الفرقة ديالها، بنت باقا صغيرة، قالت لها tata نورا، قالت لها انا حاسه هاد الناس راه فشكل، واش حسيتي بهاد الشيء ولا لا؟ انا ما قدرتش. قالت لها غير اسكت، راه هاد الناس ماشي ناس بنتي، هادو راه واقيلا جنون. قالت لها ويلي كنغنيو من الجنون، بقاو غير الجنون نغنيو لهم ويمشيو يصوتوا فينا ولا يعملوا لنا شي مصيبة. قالت لهم نورا شوفي اذا بغيتو نبقاو حنا مزيانين وعلى خير ما نبينوا لهم شي مرة حنا عاقنا بهم، نكمدوها في قلبنا ونسكتوا. جا ديك الساعة قالت لهم عيني كيتلصقوا بالنعاس، انا غنشبر واحد 10 دقائق غنغمض واحد الغميضه sinon ما نقدرش، هي داكشي عينا كيتلصقوا. خلاتهم كيرتاحوا داكشي ومخلوعين، قالت لهم بقاو غير مع بعضكم ما تفرقوش، دابا نشوفوا هاد الحكاية وهاد الليلة في عاد كمل. طلعت الطبقة الفوقانيه هكذا لان كانوا كيهضروا داكشي ما خلاوهاش تنعس، بقات ترتاح واخا 10 دقائق تغمض عويناتها. طلعت من فوقي، هي طلعت الطبقة الاولانية الفوقي وهي تلقى ديك البلاصة مهجورة وهذيك والدجاج مهرس وفحال واحد الدار مهجورة شي 20 عام ما جا ليها. قلت كيفاش هاد الدار كتحمق هكا ومزيونه والناس ابها ومخلين الطبقة. دابا ال rez-de-chaussée هو فيه كاين العرس، والطبقة الاولانية هي مبهدله، الفراش قديم ومغبر وموسخ وحالته حاله. قالت يا ويلي العجب العجب، انا مالي فيهم، بلكي وقيلا عاد كيصلحوا ولا شي حاجه، انا ما ندخلش في الامور ماشي ديالي. شديت واحد الفراش كان معمر بالغبره وطلعوا 100 عام ما دازت عليه شي شيفونه. قالت ارتاح واحد الفتيوته، هي عملت راسها غمضت عويناتها ويوقف عليها واحد الراجل هيداك حالو فحال باغي يشيفها وداك الشيء، وبقات هي كتقرا تقرا قران حتى فاقت هيدا بسم الله الرحمن الرحيم، وحست الشعر العمى واقف، وبقات كتشوف هيدا وداك الشيء وتخلعت، كتعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونقصت الباب باش تحلها وهي تلقاها ملعب، كتضرب مع داك الباب كتضرب مع داك الباب كتضرب مع داك الباب حتى تحلت لبس 66 كشيفه. وهي ماشية هيدا كتجري كانت مخلوعه، وهي تسمع واحد العيلة هيدا كيطرطق بالضحك، هي دارت هكذا وهي تشوفو، شافتو كيشوف فيها وكيبسم وكيهرب من جهة اخرى بحال اللي طلعت الطبقة الفوقانيه. قالت ويلي هاد الحي وقيلا هرب من يماه وباباه يبقاو يحماقوا عليه. بدات كتجري موراه كتجري موراه كتجري موراه كتجري موراه، شوية دخل واحد الباب وسد الباب، بقات كضارب باش تحل ديك الباب وهي تقطع الحس. قالت انا اش كداني في هادشي، نهبط بحال اللي نتحت ونقلب واحد العيلة في الكبرى طلع لفوقي وانا مالي، انا ولدت ونسيتو. هبطت في حالها شوية كتحس شي حد بحال اللي باغي يقبطها من لوري، هي دارت هيدا ولقى واحد الظل، واحد الراجل طويل وكحل كيتشوف فيها. قال لها نورا انا كيعجبني صوتك، كيعجبني الغنى ديالك، غني لينا غني لينا. مشات كتجري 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 وكتحس بالرجلين ديالها بحال كيتقالوا داكشي كيجرها من رجلها كيجرها من رجلها، وهي كتحاول تجري وتقرا القران وتقرا القران وتقرا القران حتى نقصت هيدا وزعمت ومشات في حالها. هبطت عندهم قالت لهم شوف داكشي اللي قلت لكم بان هذا العرس ديال الجنون راه فعلا العرس ديال الجنون، ها اللي وقع وها اللي وقع ها اللي وقع وها اللي وقع. انا كنت فوق وداتني غميض عيني وشفت شي حاجة ماشي هي هذيك وهي تنقص ديك بنيته شمس. قالت لي تعطلت علينا، انا طلعت موراكم فوقي وقلت لي واحد المراة شارفه وشفتها وخلعتني وانا نجري لهنا. وبقات كتعاود كتبكي وكتبكي وتعاود وتبكي وهي تسخف. كيفيقوها كيفيقوها كيفيقوها. قالت لها شوف بنتي شمس الله يرضى عليك بنتي، دابا البكا مورا الميت خسارة، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي قدر علينا سيدي ربي. دابا اذا بينا لهم بان هادشي عقنا به وفهمنا الموضوع راه يديروا فينا شي مصيبة، هادو الجنون هادو ماشي بنادم. ديك الساعة قالت لها صافي وعرفتي الرحده شداهم ديك البنات مساكن. كتقول يا ربي ندمت على جيت هاد العراسيه، اش كداني نحشم دابا ما تنفعت الندامة. هبطوا ما بينوش وجلسوا عاوتاني كيغنيو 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 ما بين ديك 12 وشي حاجة حتى ديك الجوج، لان كل ساعتين كياخذوا petite pause. جا ديك الساعة بداو كيشطحوا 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 ديك الناس المدعوين ويلقزوا ديك الكساوي عليهم ويلقزوا، تخشعوا كزو تقول الزلزال الضرع عيتقبوا الارض ديالي ينقزوا، والكساوي ديالهم كيطيروا هيدا في الهواء كيطيروا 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 في الهواء. هما واحد اللحظة ما يبانوا لهم رجلهم، رجلين ما كانوش بنادم، ما كانوش بنادم، كانوا بحال فرق شكل الحميره ولا ديال الكسيبه هادي ديال المعيز وداك الشيء، عندهم واحد الفرقش في الشكل. وهما بقاو كيتشوفوا بعضهم شمس ونوره والفرقة ديال كلشي كيتشوف بعضهم. زعما كتقول لها واش شفتي اللي شفت، واش شفتي اللي شفت، كتعمل لها غير بعينها غير ها زعما غير سكوت سكوت قطع الحس سكوت سكوت سكوت، راه يعيقوا بينا ويسقطوا فينا هذا النهار. شبر ديك البنيته ما قدرتش تستحمل وهي تسخف عباط وسخفت. شبر واحد جوج من ديك الفرقة جروها يكبوا عليها الماء، ونوره جاها واحد الشجاعة كتقويه، امراة قوية وصباره وعندها المسؤولية. ديك البنات هي المسؤولة عليهم وكاسها بالك لا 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 ما عرفاش كتخرج على دوك، ماشي كتقولوا شي ما كتقولوا هاك بالك هاك لا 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 لا. هما ينقصوا تخشعوا نقصوا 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 بداو يشطحوا يغنوا ما قدروش كاع يوقفوا. في واحد اللحظة بدون سابق انذار بحال شبتي télécommande وطفيتي، مشاطو مع الفجر مع الاذان ديال الفجر، وقف لهم الشعر في لحمهم وهزو ديك الشيء اللي قدوا عليه اللي سمحوا فيه وخرجوا كيطيروا كيطيروا. الناس كاملين طاروا، ديك الزينة طاروا، ديك الدار بحال عمرو ما كان فيها شي عرس. خرجوا كيجريو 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 ويتصادحوا مع واحد الراجل كبير، تصادحوا مع واحد الراجل كبير. قال شنو اش كديروا هنايا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، نتوما هذا النساء كاملين. قالت له انا هي المغنية نورة الطقاقه، انا الطقاقه اللي معروفة انا في الكويت والعالم الخليج، انا المغنية جي نحيي العراسيه. انا قال لها شمن العراسيه؟ قالت له عيطت لي واحد المراة هذا الصباح تترغب وتزاوق فيا نحيي العرس، البنت الوحيدة في الدرس. قال لها هاد الدار 10 سنين ما فيها شي حد، كانوا ساكنين فيها الناس شافوا الجنون وما يخويوها، سدوها وزادوا خلفها، حتى شي حد يقدر يقوس من باب الدار، كنتو كتعملوها المساخب. قالت له هادشي اللي يقول لك، حكات له الحكاية كاملة. يا ربي نجاكم يا خوتي، ربي نجاكم، كون فيكم ربي اللي جاكم الصبر وتكلميتو كنتو عقتو وما غنيتو لهم شي وخليتوهم هيداك في نص الشطيح والردح، خصهم ساطو فيكم. هذيك الساعة عاد حمدت سيدي ربي وشبروا ديك البنات كاملين ومشاو بحالاتهم. كانت هذيك هي الاولى والاخرى، وتوفت نورة المغنية في 2014، الله يرحمه ونزل عليها الرحمة. طيروها مسكينة منا خلعة. كان هذاك هو العرس الأولي والأخرى اللي حيات في حياتها. بعض الناس كيشكوا في صحة هذه القصة، واش هي حقيقية أو ماشي حقيقية، ولكن ملي داروا معاهم استجوابات وهي رجعت وحكات، قالت لك انا كنت غير وحديتي نقول كنتخيل او حماقيت او اي حاجة ممكن تقولوها عليا، mais حنا 8 الاشخاص، 7 العيالات وانا الثامنة، كنا تخيل لينا داك العرس كامل. ايوا سيد ربي نجاهم ورجعوا ديورهم وما بقاوش كاع ضربوا مساكن فيها الضربة، وحمدوا سيد ربي ان رجعوا ديورهم مساكن ساطو فيهم في الثلث الخالي. ايوا هذه هي القصة نورة الطقاقه اللي مسكينه مشات غنات في العرس تاع الجنون، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خليتكم الراحة، وهذه القصة اليوم قصة الرعب نورة الطقاقه. ما تنساوش الاشتراك واللايكات، واذا ما كنتوش ما ابونيين ابونيو باش تشجعوني نزيد نقلب على قصص زويونين. خليتكم راحة بوسه كبيرة من قناة علي ركاب.